نبهان من فريق دعم التربية والتعليم الفريق الجامعي. بهذا الفيديو رح نحكي لكم مشكلة بيقع فيها كتير من الطلاب المستجدين اللي عم يسجلوا بالجامعات التركية، واللي هي الاعتماد على أشخاص بموضوع المفاضلات على الجامعات. طبعا بعض الأشخاص مشكورين وبعض المكاتب مشكورين أيضا يلي بيشتغلوا من قلب ورب وبيسجلوا للطالب بشكل صحيح 100%، ولكن هيدي الناس أعدادها قليلة جدا، ومعظم الطلاب عم يكون مغلوب على أمرهم، وأكبر شريحة هي طلاب المخيمات. لما بيكون الطالب محكوم انه حيسجل عن اساس المخيم او عن ادارة مدرسته او اي معلم ضمن المخيم، وبيكون مهمشين تماما عن الواقع اللي نحن عايشينه، الوسط الجامعي اللي خارج المخيم. وهنيك معظم المخيمات وآلاف من المعلمين اللي عم يسجلوا للطلاب عم يكون التسجيل فيه تخبيص واخطاء جدا خاطئة، وبتسبب الرفض المباشر للطالب هو بعدم معرفة هالمعلم او هالاستاذ او هالشخص اللي عم يسجل، ان كانوا يلي بالمخيمات او اللي كانوا المكاتب التعليمية اللي عم يسجل للطلاب. فهذا الشيء امر جدا محزن، وانا هلا امامكم رح ورجيكم تجربة احد الطالبات يلي استاذة بالمخيم سجل على احدى الجامعات واللي هي جامعة اوندوغوز مايس. طبعا الطالبة معدلة جيد جدا بامتحان اليوز هي الجامعة. وطبعا ناهيكم عن موضوع التسجيل من قبل الاساتذة اللي بالمخيمات او اللي المكاتب الخاصة، تمام، كتير منهم ما بيعطوا حسابات التسجيل للطالب، وما بيعرف الطالب شو صار معه، كيف سجلوا له، صح غلط كذا. كتير عم تصير هي المشكلة. فبعد ما حلينا المشكلة ورجعت حساب التسجيل لهي الطالبة، تعالوا لحتى نتفرج على التسجيل الخاص اللي سجل لها اياه احد اساتذتها، واللي هو لا يفقه شيء بالامور الجامعية بغض النظر عن الاماكن واسماء الاساتذة او المعلمين او المكاتب، ولكن نضع ممكن يعني يكون جهل، ممكن يكون عدم معرفة، الله أعلم، كرمال ما نظلم حدا. ولكن أي إنسان ما عنده خبرة بهذا المجال نصيحة لا يدخل فيه، لأن رح يكون برقبته كتير طلاب رح تنضر بهذا الشيء. هلأ بداية المعلومات الشخصية والمعلومات التواصل، تمام، بشكل عام أغلب الناس بتحطون صح، ولكن المعلومات الأساسية اللي هي بمرحلة التعليم، أول غلط وقع فيه هذا الإنسان أنه أوكولاض ليس هذا الاسم، واللي هو الاسم اللي بينوضع على الشهادة. كونه هاي الطالبة شهادة أتشيك أوراتم، فاسم الثانوي عنده رح يكون اسمه أتشيك أوراتم ليسس. ليش؟ لأنه بالشهادة بيكون كاتبين دبلوما فيران ليسا أتشيك أوراتم ليسس. المهم بهذا المكان رح يكون مكتوب هيك. هلا النقطة الثانية واللي هي هون عند بلجلر، شو مطلوب منا؟ مأذونيات بلجس بين قوسين دبلومة، يعني بمعنى إرفاق الشهادة، واثنين إرفاق نوت دوكومو واللي هو كشف العلامات. هلا بنفتح مكان الشهادة، شو بنلاحظ مرفوق للطالب؟ أورانجي بلجس، وهذا الشيء يعتبر غلط، ما بيصير. طالب متخرج ومعه الدبلومة، غلط انه نحن نرفق هي الوثيقة. المطلوب هو ارفاق الدبلومة، اي يعني الشهادة او مأذونيات بلجس، اللي هي بتكون الوثيقة المؤقتة بدل الشهادة، وما بتكون هي الوثيقة اطلاقا اللي اسمها اورانجي بلجس. هذا غلط جدا كبير. الغلط الثاني واللي هو مكان نوت دوكومو، واللي هو هون حاطين كشف، واللي هون حاطين الجلاء، كمان هذا يعتبر غلط. لازم الشخص يرفق بهذا المكان اما كشف العلامات اللي اسمه نوت دوكومو، او بيرفق هي الوثيقة اللي حاطين باول حقل واللي هي اورانجي بلجس، لانه فيها العلامات.
فهذا أكبر غلط بيقع فيه الإنسان اللي عم يسجل، بغض النظر مين كان يكون. بالنسبة لسيناو بيلجيلر، طبعا كونها هي الطالبة مع امتحان اليوز ومعدل فوق ال 80%، فالأفضل إنه نحن نسجلها من خلال اليوز وليس من خلال السنوية. هون عنده غلط إنه مفاضلها من خلال السنوية معدلة باليوز فوق ال 80، هذا الشيء يعني لا يغفر عليه. لازم هون نحن نحمل معلومات اليوز وليس السنوية، يعني هون نحن شغلنا بهذا المكان كله غلط. لازم نرفق معلومات اليوز، تمام، نختار معلومات اليوز ونحمل وثيقة اليوز ونضيف اليوز، لأنه الطالب معه امتحان اليوز للجامعة، فالأفضلية بالقبول له أفضل من الطلاب اللي حامل فقط السنوية. فهذا الشيء غلط جدا كبير، لازم ننتبه له. بعدين هون بالنهاية بنشوف طلب التسجيل بالنهاية والرغبات وإلى آخره نحن مسجلينه. فلهيك أصدقائي انتبهوا كتير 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 للأشخاص اللي عم يسجلوا لكم. ممكن يكون هذا الشيء قصد، ممكن يكون هذا الشيء من دون قصد، تمام. كتر الله خير جميع المعلمين وجميع الأساتذة، إن كان بالمخيمات كان خارج المخيمات، وكل الناس اللي عم تشتغل من قلب ورب واللي بدون قصد. ولكن كرمال ما يحمل مسؤولية الطالب لازم يكون عنده وعي لهذا الموضوع، وإنه يسجل بالطريقة الصحيحة من أجل ما يظلم الطالب وما ينضر الطالب، لأنه كتير من الطلاب، آلافات من الطلاب انضرت بهذا الشيء، وهي ما لأول طالبة، وكتير من الطلاب انضرروا بسبب هذا الشيء. فانتبهوا كتير لموضوع التسجيل من الجامعات التركية، كونكم ما عم تعتمدوا على حالكم وعم يسجلكم أشخاص تانيين، فانتبهوا للموضوع التسجيل. بتمنى لكم أنا كل الخير وكل التوفيق، وأنا كلامي مو مقصود فيه أستاذ محدد ولا مخيم واحد ولا أي مكتب، أنا قصدي للناس اللي عم تسجل بشكل خاطئ واللي عم تضرر الطلاب إن كان بقصد من دون قصد. فلهيك حبيت إني نوه حول هذا الشيء من أجل الطالب إنه يكون واعي لهذا الشيء، من أجل المعلمين أو الناس العاديين اللي عم يسجلوا للطلاب يكونوا واعيين لهي النقطة. وشكرا كتير، وبتمنى الخير والجميع للكل، واتمنى لكم الكل التوفيق. كان معكم علي نبهان من فريق دعم التربية والتعليم المكتب الجامعي.